مركبة هيت بلاست الصاروخية الطائرة. يا للروعة! اخترت اليوم المناسب للبحث عن عظام ديناصورات قديمة. السماء صافية. سأذهب في مغامرة ديناصورية. إنه يوم بائس. الشمس مشرقة فقط. حين أحصل على العنصر التدميري القديم بهذه الصحراء، سأجعل الأيام كلها مبتلة وعاصفة. لابد أنها في مكان ما هنا. نحس، أين هي؟ أبعد قليلاً فقط. اقتربت. أوه! أنت أيها الأحمق، فلتنتبه لطريقك. أنت هيكس، أنا أبحث عن حفريات. لم أتوقع إيجاد عظام لك قبل التاريخ. انهض أيها الهيكل العجوز. وقت البطولة. الأمور ستزداد حرارة هنا. أها، أتعرف؟ رأسك يبدو ساخناً ويحتاج للتبريد قليلاً. أنا عالق. أود البقاء للمرح معك يا بن، لكن علي الذهاب. لن يجد العالم من يستولي عليه. حسناً، هذا سخيف. هيكس سيكون قد ابتعد كثيراً حالما ينصهر ذلك الثلج عني. أظن أنني أحتاج مساعدة. أجل، هيا. حسناً، هيا نتتبع هيكس قبل أن يسبب أي مشاكل. البحث عن الحفريات قد ينتظر إلى أن أواجه ذلك الهيكل العجوز. أخيراً، اعتقدت أن الصحراء الحارقة لن تنتهي. ها هو. أنت أيها المغفل، لقد قمت بتجميدك في منتصف الصحراء. لما لم تظل هناك فترة ككتلة الثلج الصغيرة؟ يجب علينا خطف هذا الشيء من هيكس. إنه قوي. وقت درس الطيران يا هيكس. أيها المتطفل المزعج، علي البحث في الصحراء للحصول على عنصري التدميري. لا أظنها فكرة جيدة يا هيكس. لنبحث لك عن مكان لطيف لتستريح به. رائع. أو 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 أو